عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد غادي نهضر لكم البنات. بزاف ديال الميساجات تجاوني وبزاف ديال الكومنتاريوز كيقولوا لي حسنا عافاك شوفي لنا بديك الابليكاسيون زيت اللوز الحلو ديال ميركادونا واش طبيعيه 100% ولا لا. كاينين الناس اللي مازال ما شراوها ولكن كيطلبوني باش نشوفها انا اللي عندي واش طبيعيه ولا لا، ونقولها لكم في الفيديو باش الا عجبتني ولا لا، ونقول لكم علاش كتصلح وعلاش دائما عندي انايا في سميتو دائما عندي في الدار. كتشوفوا البنات عندي هنايا جوج انواع ديال الزيت ديال اللوز الحلو، جوج انواع. هذا ديال ميركادونا اللي الباكاجين ديالو جديد، القديم ما بقاش عندي واللي غادي نشوفوه في يوكا واش طبيعي 100% ولا لا. وهذا الثاني ديال بريمور، هذا اللي كنا شفناه في الفيديو الاول اللي كان عطانا 100% طبيعي، اللي كيدير الثمن ديالو 5 €99، يعني 6 €. هذا كيدير اللي فيه 500 مليلتر، وهذا ديال ميركادونا فيه 200 مليلتر وكيدير حتى هو 5 €. المهم البنات، اول حاجه البنات قبل ما نهضروا على نشوفوا في ابليكاسيون ديال يوكا واش طبيعي ولا لا، غادي ندوزو نهضروا علاش كناخذ هذا الزيت هذه وشنو هما المنافع ديالها. كما كنعرفوا البنات زيت اللوز الحلو زوينه بزاف البشره، عندها بزاف ديال المنافع في البشره وفي الشعر. كما كنعرفوا زيت اللوز الحلو هو اللي كنستخلصوا منه فيتامين اي. زيت اللوز الحلو عنده بزاف ديال المنافع للشعر والجسم والبشره. زيت اللوز الحلو البنات كما كنعرفوا نقدروا نرطبوا به البشره، ولكن اللي بالنسبه للناس اللي عندهم البشره جافه بزاف يقدروا يرطبوا به البشره، حيث كيحيد التجاعيد. وكما كنعرفوا البشره الجافه الا كانت عندنا بشره جافه يعني راه دائما نبقاو نشوفوا فيها تجاعيد، خاصنا دائما نديروا ليها كريمات ولا نديروا ليها مثلا زيت اللوز الحلو اللي تكون طبيعيه 100% ما تكونش مخلطه، باش يتحيدوا منها التجاعيد وتكون من البشره يعني ما جافاش. وإلا كنديروا كريم الاساس ديالنا يعني ما يكونش باينين العيوب في وجهنا، حيت الناس بزاف كيجيوني كيقولوا لي راه وجهي فيه القشور راه حيت جاف بزاف، يعني خاصكم ديروا بزاف ديال الترطيب باش ما يبقاوش يجيكم هذاك الجلد الميت. ثاني حاجه البنات، هاد زيت اللوز الحلو نقدروا ندهنوها مثلا الا كنتي كتزيدي في الوزن وعندك هذوك التشققات في الذات ديالك، ولا المراه الحامل مثلا فاش كيكون عندها التشققات في الكرش ديالها، تقدر تدهن هذا ولا الزيت ديال الروسا موسكيتا اللي غادي نحط لكم في انستغرام. البنات انستغرام ديالي هو اللي كتشوفوا اي حاجه شفتوها هنايا وما بانت لكم مزيان غادي كنحط لكم الصور ديالها في انستغرام. المهم كما قلت لكم البنات، هنايا هذه ديال الزيت ديال اللوز الحلو دايرين لك ديال ميركادونا باللي اوريخين 100%، ولكن حنا غادي نشوفوا واش بصح طبيعيه كما كيقولوا هنا 100% ولا لا. كما البنات كما كتشوفوا هنايا دايرين باللي هذا الزيت ناتورال 100%، حنا غادي نشوفوا واش بصح هذا الزيت هذه كما كيقولوا لنا واش طبيعيه 100% ولا لا. المهم نسيت المنافع ديال الشعر. بالنسبه للشعر انا صراحه دائما كندير هذا الشعر ديالي، الا بغيتو خلطات للشعر بحالاش كتشوفوا بحالاش دائما محافظه على البريو ديال شعري وبحالاش دائما ارطب. راه الناس اللي كانوا متابعيني في القناه في الاول راه غادي يعني يشوفوا الفرق كبير دابا شعري ولا يعني دائما في واحد البريو طبيعي. الا بغيتو تعرفوا الخلطات ديال الشعر خليهم لي في الكومنتاري لتحت، وغنبقى دائما ندير لكم فيما النهار اللي انا بغيت ندير فيه الخلطات الطبيعيه غادي نصوروا معكم. المهم دابا غادي ندوزو في الابليكاسيون ديال يوكا وغادي نسميتو غادي نشوفوا واش طبيعي 100%. هاد زيت اللوز البنات يعني الا كان طبيعي 100% وكان بنتك شعرها جاف راه غتقدري تدهني ليها بها الشعر ديالها باش يولي ليها رطب. كذلك انت الا كان الشعر ديالك جاف تقدري تدهني تخلطي كامل الزيوت ديريهم في شعرك باش شعرك يبقى يعني رطب يعني مغدي. دابا غادي نشوفوا في الابليكاسيون واش طبيعي 100%.
صراحه تصدمت في هاد الزيت اللوز ديال ميركادونا. كانت خرجت ليا كانت خرجت ليا ديال الروميرو القديمه، الباكاجي القديمه. ما كنهضرش لكم على هذا الجديد. القديمه كانت خرجت ليا 100%. والزيت ديال لافوكا خرجت ليا حتى هي بوينه. وهذه البنات ديال الالمندرا دولسي صراحه مش غنقول لكم خرجت ليا 41%، خرجت ليا بلي مخلطه، يعني ماشي كلها طبيعيه 100%. داكشي علاه هما فاش كاتبين هنايا بلي هي ناتورال 100% غير كذوب. دابا غادي ندوزو البنات نهضر لكم بالنسبه للناس اللي باغيين زيت اللوز طبيعي 100%. اهو ننصحكم هذا ديال بريمور. غادي نعاودو تاني ندوزو، راه كنا شفناه في ديك النهار. وكما كتشوفوا البنات خارج ليا 100% البنات. هذا طبيعي كما كتشوفوا فيه 500 مليلتر ونفس الثمن. هذا نفس الثمن ديال ميركادونا مخلط ودايرين فيه غير 200 مليلتر، وهذا وفي نفس الثمن. وهذا 500 مليلتر وزايدين ليه غير 99 سنتيم. يعني اش غنقول لكم، من الاحسن البنات من بعد ما يدوز هذا الشيء، حيت دابا بريمور ما خدامش ما فاتحينش، من بعد ما يدوز كلشي هذا الشيء ان شاء الله ننصحكم تاخذوه في بريمور. والصوره ديال هذا البنات غادي نحطها لكم في انستغرام ان شاء الله باش تاخذوه. ما ننصحكمش تاخذوا ديال ميركادونا كما كتشوفوا راه ما خرجش ليا طبيعي 100%. هذا هو ديال بريمور اللي خرج ليا طبيعي 100%. ودايرين هنا سبيسيال بارابيلي سينسيبليس اي سيكاس. كما قلت لكم في الاول كيليق للناس اللي عندهم البشره جافه. كما كتشوفوا هذا غاستيتو كامل، يعني كملتو كامل كما كتشوفوا، حيت كندير به بزاف ديال الخلطات بزاف. كما قلت لكم كندهنوا الذات ديالي، كنرطب به الذات ديالي، الشعر ديالي، كندير به خلطات الشعر، خلطات الوجه، بزاف ديال الحاجات. وحتى دوك التشققات راه كنت قلتها لكم في الاول، قلت لكم راه كيليق للتشققات ديال الجسم. منين كملت ليا هذه حيت بريمور ما كاينش، اختي خدات هذه ولكن خرجت ليا ماشي طبيعيه. وقلتها لها قلت لها راه خرجت هذيك الزيت ديال اللوز الحيوت ديال ميركاتونا راه ماشي طبيعي. ايوا قالت لي حتى يفتح بريمور دابا مع هادشي ديال سميتو كلشي سد، عاد باش غادي ترجع لهذه اللي طبيعيه. غنخليكم الصوره ديالها في انستغرام. البنات هذه ما تزقلوهاش، ثمنها رخيص وكبيره وطبيعيه 100%. يعني ديرها ما بغيتي ديريها ما تخافيش. ديال ميركاتونا راه ما عطاتنيش طبيعي. المهم كما قلت لكم الا بغيتو اي حاجه من خلطات ديال الشعر بحال باش تحصلي على البريو ولا شي حاجه، النهار اللي نكون انا بغيت ندير هذيك النهار الوصفه غادي نشاركو معكم، يعني غادي نصوروا معكم بالتفصيل وكل شيء. وبالنسبه للصور ديال المنتوجات، اي صوره اي منتوج هضرت لكم عليه راه غنحطو لكم في انستغرام هو اللي كتشوفوا دابا. هذاك هو انستغرام ديالي الشخصي اللي كنحط فيه الصور ديالي وكنحط فيه اي حاجه، يعني اي حاجه، صور بيرسوناليز، كنحط فيه المنتوجات، كنحط فيه اي حاجه في هذا الانستغرام ديالي. حتى الحوايج اللي كتسولوني عليهم كنحطهم تما وكنقول لكم من فين خديتهم. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم. ولا عجبكم ما تنساوش اللايكات، وشكرا لكم حتى المره اخرى ان شاء الله. بسلامه.